سمعوا هذه الاخر ديال الاواخر. المغاربة اللي هربوا من المغرب ولاو كيبكيو من ميريكان ومن اوروبا. علاش كيبكيو اخويا طارق؟ قال لك ما عندهمش الفلوس ديال البي ديال الطيارة باش يجيو في الصيف. وسمعوا هاد الفقيرة اش كتقول. سمع هادي عايشه في ميريكان. لا ما نقص لينا من ال ticket، راه القهره هادي راه ما عندناش. واش انا غنقطع انا ولادي، انا وبنتي وراجلها وولادها قطعوا 12 مليون. واش انا غنقطع انا ولادي، انا وبنتي وراجلها وولادها. فيما مشاو كيبكيو. كانوا في المغرب جاهم الغلا، مشاو لميريكان جاهم الغلا، مشاو لفرنسا جاهم الغلا. زيد سمع. زعما انا راه القهره هادي، كيفاش انا ما نمشيش نجيب ولادي؟ مقهورين. ما عندناش، ما غنمشيش. يلا يعني حنا عندنا هاد العام من بلادنا حنا ما عندهمش ميريكان وكيبكيو، ما عندهمش الفلوس ديال الطيارة. ياك كنتو كتخدموا في الديليفري 2 المليون في السيمانة، وملي درت انا فيديو كلشي ناض، وحنا راه شبعانين فلوس. ما كاينش اللي فرشكم وما كاينش اللي سال معاكم قدي انا اللي ساليت معاكم. خارجين كتخرجوا في عينيكم، كنربحوا 2000 دولار في السيمانة، هي 6 المليون في الشهر، واضرب عليها العام كامل، وما عندكمش 1000 دولار ديال البي ديال الطيارة. والله اخويا ووجهكم مقصدر اخويا، كتخرجوا في الفيديوهات ووجهكم مقصدر والله العظيم. السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم، جبت لكم فيديو باش تصنتوا لواحد الشاب ناض يهضر في الفيسبوك. حفات له وحرفت له وناض قال لك باغي يتشهر على حساب الجالية، على حساب المهاجرين. نايض يهضر قال لك اسيدي حنا فقراء وحنا كنسعاو وحنا الورقة الطيارة جاتنا غالية وحنا والناس الامريكان والناس اوروبا، ونايض يفحل في فمو، ونايض يعوج في راسو لا اله الا الله محمد رسول الله، والله ياخذ فيه الحق في هذا النهار هذا. اسمع السي اللي حرفت لك ونايض باش تتشهر على حسابنا، راه ما كتبقاش في 1000 و2000 ديال الطيارة. راه الله يحسن العون اللي عنده عائلة وعنده 5 الوليدات وعنده 6 الوليدات وعنده 4 الوليدات وعاد زيد المراة والراجل، راه ما كتبقاش في الورقة الطيارة، راه كتبقى في الورقة الطيارة وكتبقى في الحويجات الوليدات وكتبقى في ما يدي الواحد وكتبقى في ما يخسر الواحد تماك، راه ما كتبقاش في الفلوس ديال الطيارة. علاش الواحد تقهر ناضي يغوت حتى الطيارة زايدة حتى هي زايدة فينا. المهم اللي المعقول اللي خاص الطيارة تتنقص باش الواحد يقدر يهبط، حتى هي زايدة ال double. على داكشي الواحد كيهضر، راه الواحد بنادم وصلت ليه العظم، وانت الله ياخذ فيك الحق. راه كدير عي فيديوهات وكتربح فيهم فلوس وجالس عليها جالس كتضحك. ايوا لا حول ولا قوة الا بالله، والله ياخذ فيك الحق في هذا النهار هذا. راه انا الشيء اللي غادي نقدر نقول لك من عندي، والفيديو راه ما غادي نحطوه للناس يتصنتوا ويسمعوه. اش غادي نقول لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. راه ما كتبقاش كما كنقولوا كنعاودها في ورقة الطيارة، كتبقى في ورقة الطيارة واللي جاي واللي قبل منها، وانت ما عارف والو، ما عارف والو. انا كتهضر هما كيسعاو هما كيديروا، حنا كنسعاوش. الحمد لله الحمد لله. وحتى ولا سعينا باش نهبطوا لبلادنا، بلادنا نحماقوا ونموتوا عليها. وعاش الملك، نحماقوا على بلادنا، عاش الملك. نديروا اي حاجة في السبيل باش نهبطوا نشوفوا ولادنا ونشوفوا والدينا ونشوفوا عائلاتنا ونشوفوا بلادنا. اي حاجة اي حاجة نديروها باش نمشيو لبلادنا. كتبقى بلادنا وفيها عائلتنا وفيها كل شيء عندنا تماك. ما يهمش شنو درنا ولا سعينا ولا غوتنا ولا حيحنا ولا من حقنا. وانت اش دخلك؟ علاش نايض كتهضر اولا باغي تشهر على ودنا؟ اش غادي نقول لك؟ الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق بسميتو وسميت كاع المهاجرين وكاع الجالية اللي في اوروبا واللي في الميريكان. الله ياخذ فيك الحق. نايض كتحط الناس بوجوههم. احشم على عرضك واتقي الله. ولا بغيتي تشهر وبغيتي دير ال buzz ديرو بشي حاجة اخرى، الله يعاونك ما حسدناك. ديروا بشي حاجة اخرى، ما ديروش بينا حنايا ولينا حيط قصير على اللي ناضي يدوز فوق منا. والله ياخذ فيكم الحق كاع اللي كيطاول على الجالية، الله ياخذ فيه الحق. اما حضر ما كذبوش، قال لك اللي قالوا، قال لك محسودين معنويا ومحسودين ماديا ومحرومين معنويا، اللي كيقولوا ليها ما بقيت عاقل عليها. راه ما كذبوش. يكفي بنادم محروق على بلادو، يكفي بنادم كيتقاتل باش يهبط يشوف بلادو ويشوف والديه ويشوف عائلته. راه الله يحسن العون. راه كاين اللي ما هابط 3 سنين 4 سنين عاد انت تجي تعوج في يدك وتعوج في فمك ومن فقراء، وحنا فقراء وانت غني. والغني والله سبحانه وتعالى الله ياخذ فيك الحق. الله ياخذ فيك الحق. هذا اللي غنقدر نقول لك انا كمهاجره وكمغربيه وكوحده كتموت على بلادها، هذا اللي غادي نقدر نقول لك انا. الله ياخذ فيك الحق. والله حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك.